نبداو. السلام عليكم خاوتي، معكم سمايك ورجعت لكم فيديو جديد. بما انه الساعة فارغة اليومات هذا وما كانش واحد نتنمروا عليه ولا نديروا عليه ردة فعل، so قررت ندير لكم فيديو تاع نجاوب فيه الاسئلة تاعكم. هذو خاوتي تلقاهم غير عند اليوتيوبر ديالنا، وانا سيمان سمايكو العالمية يا رب. صاي خاوتي بدون تحمس، كما العادة ما تنساوش ديروا like، اشتركوا في القناة، ولا اذا ما حبيتش ديرهم ما ديرهمش normal. First question، قال لك نتايا دير مونتاج بال PC ولا بالهاتف؟ خويا العزيز انا ندير montage بال PC، بال Adobe ولا بال CapCut، ساعة على ساعة ندير هذه ولا هذه. Second question، وش اسمك؟ اسموني سمايكو يا اخو، ماكش تقرا في اليوتيوب تاع عور ولا كيف؟ وين تسكن؟ واش خاوتي ديرونا صدمة المنزل ولا كيف؟ علاه تحوس وين نسكن؟ عدير لي جهوية زعما نسكن في الجلفة، الراجل فيكم يتنمر. منين جبت اسم سمايكو؟ اسم سمايكو خاوتي كنت ندور في اليوتيوب normal، لقيت واحد اليوتيوبر كبير قال لهم خيروا لي اسم القناة تاعي الثانية. اي انا دخلت التعليقات سرقت اسم سمايكو درته direct من الاخر. وقتها تعرفنا على عرسك حبيبي ما تراش. ما هو الفيديو المفضل لك من فيديوهاتك؟ انا ما عنديش فيديو مفضل خاوتي، انا كان عندي فيديو مفضل راح له ال mot de passe جبناه من هي ما باليش راني نهضر. ما عنديش يوتيوب، ما عنديش فيسبوك، انا عندي فيسبوك بلوكاوه، دوكا عندي واحد فيسبوك شغل ندخل ليه باك باش نجبد واحد ال code mot de passe تاع يوتيوب باش نطلع شغل باش يطلع فيه الفيديو. Anyway خاوتي خلونا من الفوكاهة الغاملة هذيك. افضل فيديو تاعي ما عنديش افضل فيديو، خاطر على هواه راح لي ال mot de passe والله ما نعاود. ريح ودي. قلت لكم ما عنديش افضل فيديو خاوتي على هواه، خاطر كل ما نخدم فيديو كل ما نطور فيه راهي اكثر، كل ما نزيد فيه les efforts. كيما الفيديو هذا افضل من الفيديو اللي فات، والفيديو اللي مورا افضل من هذا. واسمك؟ اسمي سمايكو خاوتي. لي انا les fans تاعي بكري كنت نقول لهم وش اسمي الحقيقي، دركا ما نقولش من الاخر. كي نوصل ل 100 K ولا 200 K ثم نقول لكم اسمي خاوتي. متزوج ولا لا؟ مطلق خاوتي، مطلق خاوتي. وش الاسئلة هذو؟ عمري 16 داخل في 17، خارج من 12 رايح ل 21. اي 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 اي. Next one، زعما طبيب و influencer، واش دخل influencer بس؟ Anyway احكي لنا موقف مهر صاك. خاوتي انا عندي بزاف مواقف مهرجة، اذا حبيتوا ندير لكم فيديو عليهم ولا قولوا لي في التعليقات. الموقف المهرج اللي صرالي وقت نهار كنت في الجامع قاعد نتوضا، وجا واحد طرش بالماء بهذايا شغل قاسني بالماء، وانا حسا فيه صاحبي، شايف خاطرك صاحبي كان وراي، قلت له بالعقل برك ودزيته هكا وطاح هو زلق في الماء تاع الماء هذيك، وجاب ربي خاوتي طاحت في سيد انتيك شغل ما دار والو، ما نباليش اذا حشم ولا كي شافنا في الجامع ولا، المهم ما دار والو خاوتي. كم عمرك؟ 16 سنة قلنا خاوتي، نبقاو نعاودو. ام طولك؟ طولي متر و 77 بالك ولا ما نباليش. لعبتك المفضلة؟ ما نباليش، ما عنديش لعبة مفضلة، mais نلعب بزاف Call of Duty Warzone. نمطك؟ واش كنتي تقعد تخرجي لي carte nationale واقيل؟ هو هدفك من انشاء قناة؟ تاعي خوتي نبين الموهبة تاعي وشكون ما عندي مسخرة خوتي. ال money ال business دخلنا شعر، ما دخلنا les money les شعر تا شعر ما دخلناش على بالك. من هو الشخص الذي حفزك لكي what the fuck؟ من هو الشخص الذي حفزك لكي تستمر؟ ما حفزني حتى واحد خوتي، انا نحفز روحي بروحي، يهبط لي ال moral نخبط روحي بدماغ. انا هو المحفز تاع روحي، انا هو روحي ونفسي روحي وروحو هاي خاوتي والله غير كانت مسخرة معكم، ما تخرجوش من الفيديو. افضل مهاجم من اصدقائي؟ صحابي بكل يعرفوا يلعبوا بالو، والله صحابي بكل تقريبا يعرفوا يلعبوا بالو. افضل مدافع مهدي، بصح من بعد سلكني يا خوك، شايف اني طلعت في العلامات. مواصفات فتاة احلام.